السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى ان شاء الله كلكم بخير وعلى خير. هذا النهار جبت لكم فيديو تتم الفيديو السابق اللي كيهضر على كيفاش ندخلوا لكندا من غير ما ندخلوا بلا ما نديروا لا بروسيدور ديال ليميغراسيون. قبل ما نبدا في الموضوع ولا في الديتاي ديال اليوم، غادي نقول لكم شكرا دوك الناس اللي ديجا داروا ابوني في لاشين ديالي واللي كيخليو لي لي كومونتير ديالهم والاسئله ديالهم. سانسيرمون والله هذا الشيء اللي تيفرحني، لانني تتخليوني نخدم وندير شي حاجه اللي تفيدكم. بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا القناه كنقول لكم مرحبا، وكنتمنى نكون عند حسن الظن. وما تنساوش ديروا ابوني، كليكو جوست على الكتابه الحمراء التحتانيه، اي بيان سور فعلوا الجرس وديروا لايك باش تعاونوا لاشين تمشي لقدام. الى عندكم دي كيسيون ولا عندكم اي تساؤل ولا استفسار ولا اي حاجه احتاجتوها ولا شي فورمولا وتتعمروها، ما عليكم الا انكم تخليوا لي كومونتير، وانا ان شاء الله لو بلو رابيد بوسيبل غادي نجاوبكم. الوغ نرجع للموضوع ديالنا. بيان سور كنتمنى انكم تتموا لا فيديو جيسكا لا فان باش يعني تشوفوا لي بوين كلهم اللي متعلقين بهاد كارير سون فرونتيير. بيان سور لي ليان اللي متعلقين بهاد لو سيت هذا وبيان هاد لوبسيون هادي غادي تلقاوهم في لا بوات دو ديسكريبسيون. الوغ اي فوا كندخلوا لا باج ديال كارير سون فرونتيير، بالنسبه لنا حنا ناس انديفيدويل. Alors on n'est pas des entreprises. Dans ce cas-là, on va choisir je suis un individu. Le site لاش كيصلح؟ لو سيت ان جينيرال كيصلح باش ان الواحد اللي محتاج انه يخدم وبغى يخرج لكندا وياخذ كونطرا ديال عام ولا عامين، اش كيدير؟ كيتسجل في هذا السيت هذا، وهما اللي كيتكلفوا يقلبوا على اوفر دومبلوا اللي مناسبه للسي في ديالكم. يعني الفو بيان ترافايي على السي في ديالكم، عارفوا كيفاش تحطوه، كيفاش تنظموه، كيفاش شنو اللي تذكروا فيه، خصوصا بالنسبه للبوست اللي نتوما باغيين. الوغ وما تسجلوش جوج مرات، ما تسجلوش اكثر من مره واحده، سينو راه الدوسي ديالكم غيتروجيتا، يعني غيترمى. الوغ ملي كنكليكيو على اوني دي انديفيدو، اول حاجه كنديروها كنمشيو نقلبوا على هذا ابروبو، يعني او نيفو دو لا كومباني وبيان ديال هاد المنظمه هادي شكون حنايا. Des milliers d'emplois sont actuellement vacants au Canada et les entreprises ont de plus en plus de difficultés à trouver des candidats qualifiés. Par conséquent, les entreprises perdent d'énormes sommes d'argent et ratent d'innombrables opportunités d'affaires. La pénurie de manœuvre est bel et bien là et va perdurer et pour les années à venir. يعني أن هنايا كندا عندها الآلاف ديال الوظائف ولا البوست اللي هما خاويين وما فيهمش اللي يعمرهم، ومحتاجه يعني ليد العامله كثيره اللي تخدم. وهاد كارير سون فرونتير هي المنظمه اللي كتكلف باش انها تلقى لهم الناس الحرفيين اللي غيخدموا ليهم. الوغ حيت كيضيعوا بزاف الفلوس، بيعوا بزاف ديال الوقت، بيان سور هما الشركات هما اللي كيضيعوا في هاد المسائل. سي بور سا تكلفوا باش انهم يقلبوا على لا مان دوفر ديالهم بنفسهم. الوغ bien sûr, vous avez la possibilité de lire tous les détails اللي كاينين في هاد la page هادي. bien sûr, fouillez bien la page et voir tous les données qui vous intéressent. la mission ديال هاد المنظمه هذه هي انها تكريي ولا diversifier le milieu de travail canadien. ملي كتجيب الناس من كل بلاد، يعني كتنوع في الثقافات اللي كتكون في مكان العمل، وكتسهل عمليه التوظيف ولا الادماج ديال الناس لي زيترونجي في البلاد. و بيان سور النجاح ديال هاد لي زومبلويي اللي غيكونوا جاو من برا. الوغ
نمشيو لهنا. بالنسبه لهاد لوبسيون هادي دابا باش نقدروا ندفعوا pour faire une demande pour l'emploi. يعني هنايا كتشوفوا لوتيل دادميسيبيليتي كيقول لكم الا بغيتو تفيريفيو الادميسيبيليتي ديالكم. كاين ان كيستيونير بحال مثلا كو سويتيفو فير او كيبيك، واش بغيتو تجيو بيرمانون ولا تجيو جوست طومبورير ولا تجيو اومو فام دافير. مثلا اختارينا اننا نجيو بيرمانون. واش نتوما ديجا في كيبيك؟ نو. واش نتوما ديجا عندكم شي اوفر دومبلوا في يديكم؟ نو. الوغ هنايا كتقيديك على دو شوز. واش لا بروميير هي انكم تعمروا الفورمولير اللي كاين هنا في السيت، ولا لو دوزيام هي اللي لو ديكلاراسيون دانتيغي هي هذه كتكون تدار في لا باج ديال اريما كيبيك. الوغ pour nous on va la faire sur le site de Carrières sans frontières باش هما يختاروا لنا البوست اللي كاين و يعني يعاونونا باش اننا نديرو لا دوموند. نمشيو لي بروفيسيون اون دوموند. هنايا كاين ان غران نومبر دو بوست بيان سور اللي هما منظمين بطريقه ديال الالفابي، يعني كل حرف كتلقى فيه العدد ديال لي بوست اللي داخلين فيه. باردون. هنايا نتوما مثلا دخلنا البي كنلقاو بيجوتي، بيولوجيست، بوشي، بولونجي، بريكيتور. نمشيو للدي كنلقاو لي ديزاينر، ديتيست، لي ديريكتور. يعني يانا بلان دو هذا ديال لي بوست، وكل بوست راه كتلقاو فيها دي ديسكريبسيون ولا دي زابيلاسيون دومبلوا، حيت مثلا السميه اللي كنعطيو حنا مثلا في لافريك دو نور ماشي هي نفس لي زابيلاسيون اللي تيكونوا هنايا. الوغ ملي تشوفوا مثلا ان بوست اللي هو قريب للبوست ديالكم دخلوا ليه وشوفوا لي زابيلاسيون اللي كاينين وكملوا زيدوا في لي فونكسيون برينسيبال اللي كيتكتبوا. يعني تقدر كاع انت سميت الخدمه ديالك في بلادك ماشي نفس الخدمه، ماشي نفس لابيلاسيون اللي مكتوبه هنايا، ولكن ملي كتمشي لي ديتاي ديال لي فونكسيون كتلقى لي انفورماسيون اللي فيها ولا لي طاش ولا لي ديسكريبسيون اللي تعطاو راه هما منطبقين على البوست اللي انت كتخدمو. الوغ المهم بروني فوتر طون باش تشوفوا حتى كاع لي زوفر اللي كاينين حتى تلقاو داك لا نوميناسيون بيان لابيلاسيون ديال الخدمه ديالكم نتوما. ابري vous allez faire votre demande. Les individus. OK. Faire une demande. Pour faire une demande, comment ça se passe? Déjà, la première chose, vous commencez par remplir le formulaire ci-dessous pour faire partie de notre réseau de travailleurs étrangers. ما عليكم نتوما الا انكم تعمروا هذا الفورمولير، هي اول ايطاب كتكون باش تحل الدوسي. ملي كتحلوا نتوما الفورمولير كتعمروه وكديروا تتجوانيو السي في. منين نذكر دابا السي في قبل ما نمشيو للفورمولير غير باش ما ننساهاش، هي ان السي في ملي كديروه ديروا معاه لا ليتر دو موتيفاسيون، حيت نتوما هنايا غادي تختاروا نتوما البوست اللي بغيتو، لوفر اللي بغيتو، ومنين غادي تكملوا السي في ديالكم ولا ليتر دو موتيفاسيون غادي تسجلوها اون فورما دو بي دي اف، حيت ملي غتيليشارجيها خصك تيليشارجيها اون بي دي اف ديال باش ما تموديفياش، باش ما حتى واحد ما يقدرش يلعب فيها. une fois que نتوما كتعمروا لا دوموند ديالكم وكتصيفطوها، lorsque nous vous trouverons un emploi qui correspond à vos qualifications et votre expérience de travail, nous vous contacterons pour vous expliquer les conditions d'emploi et les prochaines étapes. Alors هما une fois كيشدوا السي في ديالكم وكيشوفوا كيلقاو لكم لو اوفر اللي مناسبه للسي في ديالكم، الوغ ديك الساعات كيعيطوا لكم يعني كيشرحوا لكم الشروط ديالهم وكيفاش لومبلوا، وانتم بيان سور كتناقشوا معاهم بالنسبه للصالير بالنسبه لكل شيء، يعني تديسكوتيو معاهم كل شيء وكيشرحوا لكم شنو هما المراحل اللي جايه. الوغ كون لو تو سو كونفورم ا فوز اتونت
nous débutons le processus d'immigration. Alors une fois كتفقوا مع بعضياتكم ديك الساعات عاد كنبداو لو بروسيسوس ديال ليميغراسيون. هنايا باردون هنايا لو باردون الوغ هنا لو فورمولير كتكتبوا بيان سور ما تنساوش تو كاع لي بوين اللي كتكون فيهم داك لا بيتي ايطوال ça veut dire elle est obligatoire مع يعني ما كاينش ديسكوسيون. il faut vraiment remplir هاد les options هادو. alors كتكتب le titre ديالك madame ou monsieur, on va dire madame. كتكتب سميتك وكنيتك نايمه voilà. et puis vous allez mettre غادي تجيو لاج ديالكم. ما كاينش شي دي بريسيزيون فلاج يعني ما كاينش حتى شي مشكل. ما كاين لي سيستيم دو بوين rien du tout. On va y aller avec la citoyenneté. vous allez choisir on va choisir le bled ديالنا. on va dire l'Alger. تحية للناس ديال الجزائر ناس عزاز. alors هنا تتكتب كوريير ديالك اي اون لو كونفيرم يعني تكتبوا تتعاودوا. نيميرو التليفون ديالكم بيان سور من الاحسن انكم تزيدوا ديروا بلس لو نيجاتيف ديال البلاد بلس لو نيميرو ديالكم. تتحيدوا داك الزيرو ملي كيكون في الاول. الا كان في الدول الاخرى ما عرفتش بالنسبه للمغرب كنحيدوا داك الزيرو افون لو 6 الا كان تليفون بورتابل ولا تليفون فيكس. Après ça, vous mettez votre niveau de scolarité, vous choisissez niveau ديالكم اللي هنايا اللي كاينين. Après vous allez mettre le domaine ديال les études. الا عندكم شي فورماسيون اخرى كتكتبوا وي الا ما عندكمش تدير نو. هنايا بيان سور غادي تجيب السميه ديال لا بروفيسيون ديالك في لا ليست اللي تشتيها واللي مناسبه اكثر. اي بي هنايا لاني ديال ليكسبيريونس يعني شحال من عام وانت كتخدم في هذيك البوست. مثلا نقولوا 3 4 ans وكتزيد لهنايا واش عندك اون اوتر اكسبيريونس الا كاينه غتزيدها. هنايا فين كتيليشارجي داك لو بي دي اف ديال السي في لا ليتر دو موتيفاسيون. من الاحسن يكونوا واحد باش انهم يتيليشارجيو في واحد حيت ما كايناش اون اوتر اوبسيون اللي غتيليشارجي فيها لا ليتر دو موتيفاسيون ابارا. هنا بالنسبه للغات بالنسبه للناس اللي كتهضر فرنسيه ولا الانجليزيه ولا جوج يعني كتحدد لهم اشنو المستوى ديالك في كل كونيسونس ديال اللغه. واش كتهضر اللغه ديبيتو واش انترميديير و انترميديير افونسي ولا افونسي. كيفاش كتفهمها كيفاش تكتبها كيفاش يعني بحال مثلا قالنا لك دير اون لتر واش غادي تقدر ولا ما تقدرش يعني ولا يعني موين ولا فيبل ولا فور. هنايا بالنسبه للونجلي لا ميم شوز. هنا هاد لو ميساج هذا j'avais vu que بحال الشكل ديال لا lettre de motivation mais il est vraiment précis très concis. Ce que je vous conseille ici c'est d'appliquer ديروا المهارات ديالكم ديروا لي كومبيتونس ديالكم وديروا غير الحوايج اللي هما اسونسيال واللي هما اساسيين في لوفر ديال لومبلوا اللي انت حاطها. ابري ملي كدير مع ملي كدير هذه كتسالي كدير جي لو j'accepte bien sûr moi toujours je confirme que vous devez lire هاد les conditions d'utilisation حيت بحال شكل كونطرا بينك وبين لومبلويور. غير في البلاد كتكون امبلويور يعني كتعرفوا في بلادك وتتعرف البلاد وتتعرف القوانين ديالها. باغ كونط هذه من بلاد لبلاد يعني c'est plus sérieux, c'est plus dangereux de signer un contrat sans savoir de quoi il s'agit. Alors قراها على الاقل تكون عندك فكره de quoi il s'agit على اش يهضروا شنو باغيين وشنو هذا باش انك يعني ثاني وانت يعني متيقن. الوغ اون فوا تتسالي اون فوا تقراها وتتكوشي. حاجه وحده اللي غنصحكم بحال هاد المعلومات كاملين اللي تحتاجوهم وجدوهم قبل ما تبداو تعمروا الفورمولير ديالكم. وهاد لو ميساج هذا كتبوه
وقادوه يعني قادوه بيان بريسي، بحال مثلا لي كومبيتونس تقدر تفرق بيناتهم بلي بوين، ما تبقاش دير لي فيرب ودير لي بروبوزيسيون ولا يعني صله الربط وصله، ما محتاجينش هذاك الشيء. حنا ليسونسيال عندنا هما لي مو بروبر. يعني هادشي اللي كاين باش انك ما تغاسبيش لو طون وما يمشيش لك الفورمولير وتعاود من جديد، حيت بعض المرات لو فورمولير اون فوا كتبدا 30 minutes plus tard ça va s'expirer, alors vous devez recommencer si vous avez pas encore sauvegardé l'information. خاصك من جديد تعاود كل شيء ازيرو. الوغ من الاحسن ان كل شيء يكون مكتوب وكل شيء واجد، وسي ميو الا كان يعني الي بيان هذا مكتوب في السيستم ديال بي سي ولا في وورد ولا في بي دي اف، باش انك غير تكوبي تكولي سوغا بلي فاسيل. الوغ هذا بالنسبه لهاد الاوفر، هذه بالنسبه لهاد لوبسيون. بيان سور غيجي فيديو واحد اخر اللي غيهضر على un autre site web que vous allez utiliser. Rassurez-vous, ce sont des informations اللي هما très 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 intéressantes. وان شاء الله غندير لكم فيديو واحد اخرى على السيت الاخر. وي بيان سور معلومات جايه، معلومات جداد جايين في الطريق ان شاء الله. الوغ نتمنى نكون فتكم هذا النهار ولي زانفورماسيون عجبوكم. الحاجه الوحيده اللي بغيت نزيد هي انه تقدروا توجور عقلوا على المود باس اللي غتكريو وبقاو ترجعوا للسيت ديالكم. راه هنا لو سيت هذا تقدروا مثلا تقلبوا فيه حتى على ليميغراسيون، على لابيتاسيون، على لانتيغراسيون. هادو حوايج اللي تقدروا تزيدوا تشوفوهم حتى هما ربما يفيدوكم. وهذا هو قالوا. المهم نتمنى انكم انا نكون خفيفه على قلبكم. نتمنى انكم ما تنساوش انكم ديروا لنا جيم ولا بارطاج ولا ابونيفو. بيان سور الا كان عندكم اي سؤال واي استفسار خليوا لي لي كومونتير وان شاء الله نجاوبكم في القريب العاجل. يلا امسيه سعيده، السلام عليكم.